السلام عليكم البنات. اليوم غندير معكم واحد ال vlog، غادي نديكم الاكسيون. يلا حل حدانا جديد، يلا بسم الله على بركة الله غادي ندخلوا لاكسيون. سلام البنات، شوفوا هنايا جايين الاكسيون. يلا حل حدانا جديد هنايا حدا Super U هنايا في صغلب. هاد البلاصة اول افتتاح اليوم، اللي هو اليوم الاول ديال الافتتاح. Grand ياك؟ وحنا غادي ندخلوا ليه ونشوفوا شنو كاين. Froide. انا ودنيا، يلا بسم الله، نقولوا بسم الله، توكلنا على الله ونشوفوا واش كاين في هاد الاكسيون. Waouh, il est plein de. عامر، عرفتي عامر في ال parking عامر. Il n'y a plus personne fait d'Action Super U. دنيا حقا. هانتوما كما كتلاحظوا دخلنا لقينا عامر، ولكن هنايا ملي كيكون كيحل اول مرة كتلقاي فيه كاع داكشي اللي ما كيكونش في les Action، les autres Action، حيت كلشي الناس كيديو داكشي، كلشي ما كيبقى لك والو. ولكن ملي كيكون اول افتتاح كتلقاي كاع داكشي اللي بغيتي اللي ما كتلقايش في les autres magasins. المهم انا بديت كنختار داكشي اللي بغيت، كندور كنتسارع كنشوف شنو خاصني وشنو هذا، وغادي نوريكم واحد اللعيبات زوين مازال ما شريتهمش لان خاصني تنصيب الصاله ديالي، حيت غادي ندير لها الباركي مازال ما صيبتوش، وخفت نشري بحال هكا هاد المويعنات وهاد الشيء غير تيتهرسوا. هادو ديال الدجاج كتحطي فيهم الحلويات، تحطي فيهم المكسرات، تحطي فيهم كلشي زويونين كيجيو راقيين في الطبيله. غادي نوريكم هاد الاخرين، هادو تا هما كبارين شوية زويونين، تحطي فيهم كاع داكشي اللي بغيتي، كتزيني بهم الطبيله ديالك. شتيهم من الفوق ديالهم بالدجاجه كيجيو رائعين في الطبيله. ايوا صافي، هادشي المهم اللي بغيت نشارك معكم. وغادي نوريكم واحد هنايا واحد البوماطه كشريتها انايا خطيرة يا البنات، اللي كيضرو عنقو ولا اللي عنده شي claquage في رجليه ولا شي حاجة، غزاله غزاله، غير كنشجعكم تشروها. انا استعملتها، عندي عنقي كيضرني وداكشي بحال كتعصبي ولا سميتو ولا مشدود عليك العنق ديالك الكتف ديالك، كتشريها كديريها عرفتي كتعطيك السخونيه. صافي ملي كتمصي بها العنق ديالك كتعطيك السخونيه. وكاين الاخرى تاع ال claquage تاع الرجلين، انا غادي نوريها لك هادي يا بنات، هادي الا لقيتيها غير شريها، شتيها تاع الكتف تاع العنق تاع كلشي، هادي كترجع لك بالسخونيه. اما هادي الا درتيها تاع الركبة تاع الركابي كيضرو الركابي ولا شي حاجة ولا عنده شي claquage، هادي كترجع لك بالبروده، واخرى كترجع لك بالسخونيه. خطيرة البنات، غير جربوهم. ايوا صافي، من بعد خرجنا من اكسيون مشينا تقدينا داكشي اللي بغينا. من بعد غادي نوريكم اشنو تقديت وشنو شريت. ايوا ضروري اكسيون كتشوفي داكشي رخيص كتخرجي، ضروري ما كتحطي فيه واحد la somme ديال الفلوس، غير هذيك 2 اورو 3 اورو 4 اورو كتقولي راه ندرخصو تخلي نصو هادي واخا رخيص. المهم شرينا ولد البنات هذاك les bonbons كناكلوه. ايوا صافي مشينا كملنا المكازات، مشينا لواحد المكازة اخرى وتلاقينا الطريق محبوسة كما كتلاحظوا الماء، شتو الماء، الناس تحبسات عليهم الماء مع داك الشتيا ديال الفيضانات اللي جاو، ما قدرناش ندوزو، غادي نديرو demi-tour باش نرجعو للدار. هي l'église اللي قلت لكم شفتوها، ها هي قبيلة فاش صونات مع 7 ودابا 7:15، هانتوما شتيها. هو الشارع ديالنا هو هذا، شتي بحال قلت لكم نشفات الدنيا سبحان الله العظيم. غنديكم حدا الواد، نسيت ما وريتكم القنطرة لهيه. شتي l'église ديالنا ها هي هادي، hop là شفتوها. هانتوما شوفوا هنايا. كاين واحد الكريسي هنا كتجلسي عليه وكتمنظري. ويلي مع لابسه انا هاد ال basket خفت نغرق نطيح. ها الدار ديالنا راهي شتيها، هذيك اللي خارجين فيها الكراجات اللي هي هذيك. تفوتي هاد ال poteau الاولاني، ال poteau جات في الوسط تاع البوطوات هي هذيك. وهنايا شوفي هاد الكريسي زعما باش تجيبي كتيب وتقراي مع راساتك وتمنظري واحد المنيضر رائع وزويون. هانتي شوفي شتي الواد قلت لكم طلع حتى الفوق. ها هاد المنيضر حنا كنشوفوه قدامنا. ها الكرسي شتيه، كرسي تجلسي هنا كيجلسوا الناس كيجيبوا كتيبات ويقراو قصص ولا شي حاجة، ولكن عامر بالماء. انت لهيه الجلسة باش تحطي رجلك عامر بالماء هنايا. شتي واحد المنيضر كتسمعي لها الصاغ في الليل، كنسمعوا هاد الموسيقى ديال هاد الصاغ واعرة. هادو الدريجات باش كتنزلي. Heureusement عندنا الدار طالعه وهنايا هابط، داكشي علاش. Le banc, il est presque. شوفي دنيا طلعت فوق الكرسي. هنا قلت لك العربي يجيب التمنظر وجلس هنايا. تقعد تجيب انت كتيب والتمنظر الا ما كنتش انا والبنات وجلس 11 في الصاغ. شتي هاد الدريجات، هادو كاينين دريجات هنايا، الدريجه الاولى، الدريجه الثانيه، 4 دريجات. ولكن هنايا عمر كينزلوا الناس كيتمشاو بحال هكا، ولكن عمر واليوم صبحات الشميشه يا سبحان الله. شوف على منيضره جات انا. شتي انا الدار ديالي مقابله مع هاد الديكور هذا، هادشي عقلت ما عرفتش عقلتو عليها ولا ما عقلتوش عليها، ما عمري ما وريتها لكم واقيلا في الفيديو. والدار ديالنا هي هادي. ها هو يلاه كيسد الكراج، دخلت مالك trottinette. والدار ديالنا هي هادي. الرعد. وانت والله الصغار واقيلا قالوا نهار الثلاث ما تجيش. ناري ناري ناري. ايوا هادو لا التراكتورات القدامين، التراكتورات القدام. وجات لينا بعدا حنا باقي ما قدام دارنا. كنا صغيرين انا ومالك كنا تنطلعوا هنا يلعبوا داكشي. وجات بعدا ما كان حدانا ما قدامنا حتى حد. Oui. غير حنايا. حنا هنا وهنا. هانتوما شفتوه، انا بغيت نوري لكم. Oui هاني جاية على الصاغ، شفتوها كي دايرة؟ يا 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 لا منيضر واعر، ولكن في نفس الوقت خطير. ها شتي هذه جات لينا حدا الدار، ها هي هاد الديكور هذا اللي جا حدا دارنا. هانت والشجرة والدنيا غزال على منيضرها. شتي ها نصور. وهنايا مشينا عند les voisins اللي شافونا كنصوروا داكشي، عرضوا علينا باش نمشيو نشربوا عندهم واحد كاس تاع القهوة. شوفوا المنيضر اللي عندهم رائع رائع رائع. البنات شوفوا شنو شريت من اكسيون. لقيت هاد الكتيبات هادو غادي نجربهم معكم ونقيسهم ونوريهم لكم. شوفوا كي دايرين، كيجيو صيفيين والثوب ديالهم زوين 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 زوين. كدير ما كاملاش حتى 10 اورو، رخيص. شوفوا الثوب ديالهم كي دايرة، يا سلام زوينة وخفيفة. انا شريت L، نوريها لكم شوية. كتجي على هذا الشكل هذا بالسميطه ديالها بكل شيء. الدنيا تشدها لكم. شوفوا عندها هاد الفتيحات هنايا في الجناب، ها شفتيهم، كسيوه صيفية غزاله بلا كميمات، نص هادي فيها نص كم. ها نوريها لكم فين واقفة دنيا. وقفت كاع باش توريها لكم. ها هي شتا كي دايرة هادي زوينة، و la ceinture ديالها فيها. دابا نقيسها ونوريها لكم وتشوفوها كيفاش كتجي. هي هادي كتجي هكا هنايا في la photo ديالها دايرة هكا، شفتيها. وهاد le pantalon تا هو يا سلام بارد، كادو كلهم تاع الصيف كيجيو يا سلام يا سلام. شتي كي تيجيو فيها هادي هنايا هكا، والثوب ديالو تا هو يا سلام. دوك السراول العراض هادو كيجي خطير، هذا زوين. ها نتوما كما كتلاحظوا البونطالون كيجي على هذا الشكل هذا، هو هذا. شفتوه؟ بنتي راه شاده باش تبين لكم، شاده التيشيرت ديالها باش تبين لكم، وفيه هاد الحزيم هذا كتزيري على حساب la taille ديالك باش تزيريه شويه. المهم كيجيو زوينين رطبين وخفافين في الصيف مع شي سنيدره ولا شي basket ولا شي حاجه. وصافي. المهم هادشي اللي خديت وشي تخربيقات هنايا. المهم والله ما خرجت من تمايا الا ب 60 اورو. ها نتوما ما فيها والو. شريت هادو، عرفتي البنات راه كيتباعوا عندهم ف Action، هذا اكسيون جديد هذا كدير 1 اورو 78، وفي ال magasin كنلقاهم انا غاليين تقريبا 3 اورو في لوكلير حدايا هنايا. بعدايا كدير la recharge هادي تاع ديك سميتها البوطه الصغيوره تاع ال camping. ايوا شرينا شي تخربيقي، والله العظيم الا هادشي 60 اورو ما فيه حتى زفتها. شريت واحد شي رويحه fond de teint خديتها حتى هي، هادي زويونه ورويحات. وشريت هاد بيكربونات الصودا هذا اللي فيه هاد اللون هذا، كيخاص بالحوايج، كديري معلقه مع الحوايج البيضين كيخرجهم. يا سلام يا سلام. عرفتي ملي مشيت لهذا اكسيو هذا الجديد ولقيت الناس داو طاروا منه، هذا ما كيكونش بزاف، ما كتلقايش بزاف في ال magasin. ايوا شريت هاد ال spatule هادي، تهرست ليا مع وحده وركت عليها وانا تهرس ليا، وشريت مشيت شريت هادي. وشريت هاد ال nappe هذا تاع la table، شريته في هاد اللون ال gris، شفتوه؟ تاع les tables، فيه متر و40 على متر 2 متر و75 سنتيمتر، غادي نديرو فوق الطبلة تاع salle à manger. ايوا صافي، هادشي اللي شريت يا اختي، والو والو والو. المهم غادي نوريكم الكسيوه اللي هذاك، غير شي تخربيقات، داكشي اللي كيخصنا في الدار الكولا للدراري. وشريت هاد الصابونه حتى هي تاع بيكربونات الصودا، هادي حتى هي اللي عندك ال colle ديال هذا ديال القوامج ديال شي حاجه، هاد ال colle هذا ديالهم كدوزي عليها هادي وكتغسليها هكا بيديك، عرفتي كيخرجهم ناصحين. ولا عندك شي طابع ولا شي حاجة في شي قويميجه ولا شي حاجة كتديريها كتدغيا، سبحان الله العظيم، ولا التقشرات، الا عندك تقاشر موسخين وبيضين ولا شي حاجة حتى هما دغيا كتحيد لك الوسخ فيهم. زوينة هاد الصابونه هادي، انا كتجي عندي بزاف، شريت منها دابا وحده باقي عندي الاخرى مازال يلاه باديه. وشريت هاد التقشرات للبنات كيبغوا هادو اللي كيكونوا نصاصيين هكا، 1 اورو، فيهم جوج، فيهم الابيض وفيهم شريت ال rose. ايوا هادشي اللي شريت هاد الساعه، وكنقول لكم الى فيديو اخر ان شاء الله. المهم حيت مشينا ليه حيت اول مرة غادي يحل حدانا، داكشي علاش وريتو لكم. زوين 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 وعامر فيه كاع دوك الحوايج اللي ما كيكونوش في داك Action، l'Action، les Action الاخرين هادوك، حيت صافي الناس تعرفوا بزاف. كي la BB crème هادي ما كايناش في ما كايناش في دوك les autres Action. Oui بحال هادي قلبت عليها ما لقيتهاش، ودابا لقيتها هنا. قلت لكم كاع الحوايج اللي ما لقيتش في دوك اكسيونات الاخرين، هذا ملي حلا جديد فيه كلشي اللي بغيتي اللي بغيتي. يلا تنلبس الكسوة، ماشي دابا غادي نلبسها، المهم واحد المرة اخرى غادي نلبسها، دابا حيت الليل هذا، وغادي نوريها لكم مرة اخرى ونقول لكم كيفاش جات. عرفتي الثوب ديالها خفيف زوين، صيفية غزاله. يلا كنقول لكم نتمنى يعجبكم هذا ال vlog هذا اللي درت لكم اليوم. شوف التقشرات كي تيجيو بحال، شتيهم زويونين. مع السروال. Oui جاو غزالين. يلا نقول لكم الى فيديو اخر ان شاء الله. ما تنساونيش دائما ب les likes، واخا كنغبر عليكم ما تنساونيش ديروا لي like، شجعوني. الا شفت لايكات كثارين غادي نزيد نعطيكم شوية اكثر واكثر. يلا شكرا لكم والى فيديو اخر ان شاء الله.